شجار تطور إلى مقتل الصحفي العراقي ليث محمد رضا. نتعرف معنا على التفاصيل، ولكن في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. قتل الصحفي العراقي ليث محمد رضا العامل بوكالة الأنباء العراقية الرسمية إثر مشاجرة تطورت إلى إطلاق نار في وسط العاصمة بغداد. ونعت وكالة الأنباء العراقية فقيدها ووصفت مقتله بالعمل الإجرامي الجبان هذا، ودعت الأجهزة الأمنية لملاحقة المتورط بقتله. وقالت الوكالة: لقد كان الشهيد ليث محمد رضا مثالا للموظف المخلص والمتفاني في عمله، وكان يتمتع بأخلاق عالية وروح طيبة، وكان محبوبا من قبل جميع زملائه. وأدانت الوكالة بشدة هذا العمل الإجرامي الجبان، مطالبة الأجهزة الأمنية مطالبة الأجهزة الأمنية بالتحقيق الفوري في الحادث وتقديم الجناه إلى العدالة لينالوا جزاءهم العادل. كما أكدت قيادة الشرطة في العاصمة بغداد أن الحادث لم يكن اغتيالا، بل نجم عن مشاجرة بين المجني عليه وأحد جيرانه، وأنها فتحت تحقيقا بالموضوع واستنفرت للقبض على الجاني.